السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان أصلا بكم بلا صنة تلي رأيت أنا بس بدي بي قبل الجي دس مدار حركة مدار حرف تلا جلس بدي بي بتين نمبر بدي بي كوران شيرو ما دس أكاليب تانا بدو زاغالي تين نندوا تلا بتوره تين نمبر زاغاريا تين أكاليب تانا بدو زاغار بتوره تين نمبر زاغا تلا يبولد لينر حرف كذا تلا عرا ساي تلا عرا دكيل لين هرب جوا كالوري دنوا زبر بندا كتوني فندر مثال دي أده لكي دي مثال بوزي فرق تلم مطنن كذا كان خوا ولين خيا يلين مطن فرق دي بقى خوا ولين خيا يلين فندر بخودي بده أده زبر بندا تو جوا شيء وارو جزمة زبر بندا تو جزمة لا وا زبر بندا تو جزمة لا خاو ولين خيا يلين خاو خي ini lalu gue misal kau wawulin wayailin tau tai gue misalnya timbar beri kejun farai ya bare murakkab beri farai mana ini huruf kendir huruf beri harf dalam beri kelima kayailin faharukat kaifa apa hari kayailin faharukat kaifa lawawulin hintanabin lawhin الدور كليري تري إنه هرف نرم غري ناتان فلا تري إنه هرف أكاد تانا هات تقول بده ين كلير تري أكبر مثلا خوف كيال برا تري بقى خوولين فين تانو بين خوفين هذا سيدكي لأنه هرف باندا هرف كوبر جديد كيا جديد أكاد تاني فلا بريه لأنه هرف ما ده تم كسي ما مدبر هره لأنه هرف يبارة لأنه هرف باندا هرف هره تم كسي ما مدبر تاول تاوسات كسر ماني فاصاليف هاتاليف فاصاليف انتو بسيطة فاصاليف تناليف أكاليف تاني انتو أكاليف تانا بهاتو كلا لنهرب مادك قصر بهاتو تلا لنهرب كايدا واللي لنهرب زبر بندق وايبو زبر بندق تو يايبو هيبا بندق هرب وري ماني لنهرب بندق وقف واللي لنهرب بدا عرز لنه وقف تلا انتو وقف واللي خوف إذا تنقولون واو فا دبر خاو دوزن نتابع كده بي جزمة جبي كده بي جزمة جبي فامر هندي لكي أربعة مثال ياليره قريش وقول قريش وقول كي قريش أو حركات رايين شنتانون قريش ترى وقول شنو ما جاك ما جاك رايش رايشين دبر رايش قريش أفا بجد شو فندر على فرادو يجري دينهورو كنجري فرادي كنجري نفرادي يعني كليارو فندر بالا غري بزوار ولا شغل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.